Liamine Zeroual annonce sa volonté de démissionner. أعلن اليوم رسميا أمامكم أيها الجزائريون والجزائريات عن قراري بتنظيم انتخابات رئاسية مسبقة قبل نهاية الشهر الثاني من سنة 99. لازم تقدروا المواقف نتاعي. قدروك ديما. ديما ديما ديما. خليونا شي خبرك الثقة تاعكم راهي حاجة غالية ياسر. أمانة. يعني كيما راني نقدر الوجود نتاعكم لازم تقدروا المواقف نتاعي يا اخواني. والجزائر راهي فيها رجال، موش غير فلان ولا فلان. الجزائر راهي معمرة بالرجال. وحان الوقت يا اخواني، وخموا مليح الشي اللي نقولوه. حان الوقت باش تفتحوا نتوما وكل كيما رانا نفتحوا المجال للشباب. تحيا الجزائر! تحيا الجزائر! اعطيني حتى تسمع يا حمالتي. انا راني في عمري 72 سنة. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. وربي يطول في عمرك ان شاء الله. واني بديت نخدم مع الجزائر وانا في عمري 16 سنة. الحمد لله. والمشوار هذا راهو يخلي الاثار تاعو يا اخواني، وراكم تعرفوا مليح هادشي هذا. فهموني مليح، والكلام بالتدقيق راني نقولوا للاخوان. لازم هالآفة هذه لازم من الجذور نقطع عليها من الجذر باش يزيدوا ولادنا بحول الله ما يعرفوش هالاشياء اللي رانا عايشينها. Famille, j'ai été atteinte. Qu'est-ce qu'il faut faire, Monsieur le Président? On fera le maximum. Je vous supplie, Monsieur le Président, faites quelque chose. Je vous supplie, Monsieur le Président, faites quelque chose. On fera le maximum. On fera le maximum.